كاع دوك اللي ما عجبهمش الحال البارح، راه ما قلت حتى شي حاجة فيها العيب، ما قلت حتى شي حاجة فيها العيب. قلت بوز فلو rappeur مقود، كيكتب مقود، قاس مواضيع اللي مقودين يقدروا يتسبوا ليه في مشاكل وهانيه. علاش ما يكونش ال track مخدوم؟ هادشي اللي قلت انا، راه ماشي قلت بوز عيان، راه قلت ال track ما عجبنيش كيفاش مخدوم. واش الدراري السلام عليكم، كما كتشوفوا هذه ال reaction الثانية على ال track ديال بوز فلو. علاش بغيت ندير عليه ال reaction عاوتاني؟ حيت les fans ديالو البارح ما عجبهمش الحال على ال reaction ديالي، بانني قلت ال track اللي صايب بوز track عيان. هو ال clash ناضي، داكشي اللي كتب راه ناضي وفهمناه، ما عندك ما تشرح فيه، مفهوم. اي حاجة كيقولها مفهومه، ما خاطر داكشي اللي بشلحه هو اللي ما كنتش فاهمه، ومشيت قلبت البارح بالليل على اللي ترجم لي داكشي باش نفهمو. OK ماشي مشكل، اليوم غادي نعاودو ال track وغادي نعاود نعطيكم الراي ديالي على هاد ال track وشنو هي الحاجة اللي ما عجباتنيش، علاش انا قلت ديك الهضرة البارح. نتوما راه ما كتقبلوش بنادم يكون صريح، ما فهمتش انا. les fans ديال بوز كيعبدوه بحال انا سبيت النبي ولا سبيت شي واحد اللي ترى rappeur. اصلا الموسيقى راه حرام اصاحبي. سير نسمعوها عاوتاني نتفرجوا في الكليب. حولي سردي دابا، ها انت هذيك التصويره اللي كاينه تما، التاج، هذاك التاج، كاينه l'avocat، كاينه قرعه الماء، وكاينه دلاحه. هذه ديال قرعه الماء و l'avocat والدلاحه حتى هي راه ما فهمتهاش، ومشيت قلبت عليها في فيديوهات اخرين وكيشرحوها. شنو كيقولوا؟ كيقول لك الماء كيضيع في المغرب ولا عندنا الجفاف بسبب داك المشروع ديال l'avocat اللي دايرينو هذوك الدولة اللي عندهم الراية السداسيه، وهذيك الدلاحه هي الدولة ديال دوك الناس اللي واكلين العصا من عند ديك الدولة اللي عندها الراية السداسيه. قال لك اسيدي تيضيعوا الماء وداك الشيء علاش حنا عندنا الجفاف ولا كلشي غالي وكذا وهكا. وشكون هو اللي داير هادشي؟ هو هذاك العرش اللي كتشوف وفيه واحد الخروف، وهذاك الخروف هو الحولي السردي، هذاك هو الدومبيك. مزيانه، زيد غنشوف هادشي فين يوصل، حيت ال fans ديالو راه ما يمكنش. وباش كتقلب التصويره عاوتاني راك شفتوها، كيبان عاوتاني داك التاج الاخر اللي فيه واحد السبع واقف ودابح هذاك السبع الثاني طايح تمايا. ها هي هاد اللقطة دابا غتعاود شي 10 المرات. هادي ما عجباتنيش، كليب ما مخدومش. هنا كيبان لك الكليب ما مخدومش، ما خسرش عليه حتى ريال. ها هي تعاودات، علاش؟ ها انت واحد طايح مقطع عليه عنقو الاخر وعاوتاني يقلبها، يبانو جوج عاوتاني واقفين هما. هي قولوا لي عاوتاني انا مكلخ، قولوا لي انا مكلخ ونبعد من الراب، ما كنفهمش الراب. واش دابا هذا راب؟ وكان عليه يبدا الفيديو هو من هنايا. هادشي اللي قلت انا، قلت انا ال production خاريه، track كيفاش مخدوم خايب، سالينا. كان عليه يبدا من هنايا. هاد اللقطة هادي كانت تكون هي الاولى بهاد الموسيقى اللي فيها هادشي. ها هو غيتعاود عاوتاني. هاد اللعيبة تقدر تكون عندها معنى، شرحوها ليا. ها هي عاوتاني مشات الموسيقى، بدا عاوتاني داكشي كيما كان في الاول. يلا، ولكن انا ما غندويش، غنتمزكو تيبدا ال track. يا صايبوا لي شوكه توفيق حزيب شوكه غير بسنيب تحرقوا ليه السلوكه، راكب سيارة طايره في ال futur جاتني الحمامة هزا رسالة فيها كلاشاك خماس الجلاله. هو الصراحة this is bars، هادشي اللي كاتب واعر. علاش ما يبداش ال track نيشان بحال هكا؟ علاش ما يكونش ال track مخدوم؟ هادشي اللي قلت انا، راه ماشي قلت بوز عيان، راه قلت ال track ما عجبنيش كيفاش مخدوم. عافاكم افهموها. نتايا ماشي الدون، نتايا غير الدروم صيفطها العمالة، لحتي البوم سمعتي غير انت ومومو وتسالى. هنا كيهضر على الالبوم ديال العين. الصراحة هذاك ما البوم ما تلعب، ما نكذبش، بيض وكحل مقود، مغاربة الموت مقود، ولكن هذاك عين ولا ما عرفتش، حتى انا براسي ما سمعتش ليه، ما البوم ما تلعب، سمعت واقيلا track ولا جوج وما عمرني عاود سمعت ليه. ما كيعنيش بان الدون بيك عيان وما rappeur ما والو، هذاك الالبوم ما البوم ما والو. ضربوا سلام سلاح بوز ناروتو دوز تناك ستيلو كيف السيوف هاد الكنجاس وحدي الحناك، لا كنت انا قمار بعائله انت راه شفناك، قمرتي بشعب على قدو باش السلطان يتبناك. الكتابة اللي تيكتب راه مقوده الدراري، Respect to Pose Flow، الا كان كيسمعني ولا كان كيشوفني، راك rappeur مقود اخويا، غير خدم على ال projet ديالك شوية حسن، investi، خسر شوية الفلوس، دير track مقاد نسمعوا ليه، نتمتعوا موسيقيا ونتمتعوا حتى بالكتابة ديالك اللي هي واعره. فناك قمرتي بشعب على قدو باش السلطان يتبناك. راه انا هادشي راه ما ميكسيش وما داكشي ما كيتسمعش زوين الدراري، هادشي اللي قلت. اما هو بوز راه مقود. زورك شاونا ذاهب الطور ساندي يظن اللي بالطور بلا ارزاق اسمي بالدوني اكون دما سيجا ورسوال همي جريدا هذا بالامر يقاش دازروتين ويوغوس جاسموتي خوادري غد نعاود وسين. ازول الراب، ازول الروابات، بن سعيد ولا بالبالي، اليوم العالمي البانغوا اللي ضرب الشوط جا لحدانا، رد البال راه ماشي الطون هذاك راه قوة الشرطة. راه عرفت هادشي راه مقود مقود، والصراحة داكشي اللي في قلبه في لسانه ما تيخافش. Yes، ولكن انا دويت الدراري غير على ال music، بزاف فيكم اللي فهموني ولكن بزاف فيكم اللي بقاو تيخوروا. حصول الرايس فيه ديال الراب رشات وطاحت ناط خصها مول الشي كتخصاو بدات البال، ردو البال ماشي بيك هذاك راه برقات السلطة. بحال دابا هادشي اللي قال هنايا راه سمعت فيه شي حوايج وفهمت، ولكن شي حوايج راه ما سمعتهمش، راه داكشي ما كيتسمعش، ما واضحش. نتوما les fans ديالو راه تكونوا كتسمعوه ديما، تكونوا كتعرفوا ليه الهضرة ديالو وشنو تيقول وكيفاش. ولكن مثلا انا راه يلاه غنسمع بوز فلو وتمزكت ليه مرة هكا شحال هادي، ولكن دابا كنت مزك بزاف للراب المغربي، راه كنت مزك، ما عجبنيش ال track هذا اللي دار، ما ميكسيش مزيان وما خدومش مزيان، ولكن عجباتني الكتابة وعجبني داكشي اللي قاصد هو. طول الرايس فيه ديال الراب رشات وطاحت ناط خصها مول الشي كتخصاو بدات البال، ردو البال ماشي بيك هذاك راه برقات السلطة. احشم الراب احشم واستحيا غير من ولاد رواح اللي طاحوا في ال marché central كازا النيغرا، راه نفس الحداد اللي مونطال فرادة مونطال كويسان في الشنطة. دابا هاد ال punchline هذا راه ماشي للبيك، ولكن انا راه فهمت هو بغى يدوز message بطريقة البيك باش يدوي. OK مزيان يديرها الا بغى، حياته هذيك اصاحبي، ماشي ضروري تعجبني انا ونقول واه مقود. احشم الراج بوز فلو راه كان بعلو قاسك diss track، سمعني يا طبوس شي انت حلتي في MP3 متي بيدوك حلت فناك في المانطا. وراه نقول لك هاد اللعيبة بصح، اخر البوم مقود ديال دون بيك راه هو داك بيض وكحل اللي كان في MP3، كان كيدور بلوتوث ما عرفتش، المهم في هذيك الوقت ممكن. Yes. قديمو من الباب قربت ليك ما نربيش بالشعب راه ندير باف عليك بيض فيل. انا ماشي دروس عاودوا لي الجيران على البالوكه داكا دير الاخبار الغلط. بوز فلو كي اي مومنتو تاريخ الراب فيه انت حيت الاخرين تمينطو. اما واو هو الصراحة والله تمقود، راه غير نتوما ما فهمتونيش البارح، انا راه ما بدلتش الراي ديالي. بوز فلو مقود، clash ديال بوز احسن من ال clash ديال البيك في الكتابة في ال diss، ولكن ماشي musically وك track. انا البارح الدراري هضرت على داك الشيء ك track، عافاكم فهموني ك track زعما. شدك بوت فتاف سمعتي غير l'intro جاك الروماتيزم طيح الارض حنا اللي كنسيطرو. شداك ال diss track راه خيبتي الظن ديال السيس في داك الدرجة اللي عطاك يا العياش يقول لي منين نبداك. قبل كل شيء الله يشافي هو الصراحة يا جلاله عينو مع العدالة عين محطوطة على العمالة بالسيف ما غطيح الصحة جهد الاله وكيتسالى. ولي ودابا انا هادي راه عاد فهمتها البارح. المهم سير الاشارة بوز ما باغي والو باغي غير سبيطار، وقفنا في احتجاج لقيت راسي بمينوط بتهمه التحريض على الامارة. شداك ال diss track راه خيبتي الظن. هاد ال plan هذا ديال السبيطار الدراري راه اقسم بالله حتى انا راه كانت عندي الوالدة مريضه وكنا ديما كنمشيو معاها للسبيطار، وداك الشيء اللي شفتو في داك السبيطار ديال زعما ديال فابور ديال الدولة راه ما عمرني شفتو في شي بلاصة. هادي راه كاينه راه بصح، ال emergency بنادم ملاوح، ال rooms قلال، الناموسيات قلال، كلشي هادشي راه عارفين، حنا راه عارفين، راه العيشة ديالنا في ديك البلاد راه صعيبة، راه ماشي تنقول لكم هذاك الشيء ما كاينش. ولكن الدراري الحاجة الوحيدة اللي بغيتكم تفهموا ماشي انت تبقى جالسين كاملين وكتبكيو خاصهم يديروا لينا خاصهم يعطيونا، راه كل واحد فينا حنا خاصو ينوض ويدير ويخدم ويجيب فلوس ويعاون حتى هو البلاد. ونخلصوا الضرائب ونديروا كذا، والبلاد غتولي عندها الفلوس وغتقاد غتصلح. راه هكا كتصلح البلاد الدراري. واخا انا ماشي سياسي وما كنفهمش هادشي، ولكن انا دابا عايش في اوروبا، كنشوف ال système كيفاش داير. الفرد في الشعب، كل فرد كيخدم وكيخلص ضرائب، وبهذوك الضرائب الدولة كتنمى وكتكبر وكتقاد وكتصلح، وتكونوا فيها سبيطارات واعرين، وتكونوا فيها تيرانات واعرين، وتكونوا فيها ملاجئ ديال الشباب واعرين. انا الدراري كنت كندير break dance، راه درتو 15 عام، رابي، درت دي جي، ما خليت ما درت. وهذاك الشيء في المغرب صعيب، انا فاهمه. وداك الشيء كامل اللي قال بوز انا راه حاس بيه وعارفه علاش كيدوي. انا راه كندير هاد الفيديوهات غير باش نشتتون معاكم، هادشي اللي كاين، باش نتمتعوا نخلقوها. انا دويت البارح على بوز ك track، كيفاش مسجل، كيفاش ميكسي، كيفاش مخدوم الفيديو، داك الشيء كيفاش، هادشي اللي دويت عليه. اما الكتابة قلت مقوده. بغيتو تفهموني فهموني، ما بغيتوش ديروا اللي بغيتو، انا راه ما سوقيش. واللي تيقول لي قلب الحرفه، ما تبقاش دير reaction على الراب كذا، تنعرف الراب اكثر منك اخويا. تنعرف الراب ديال الميريكان، تنعرف الراب منين جاي، تنعرف الراب كامل، ال history منين بدا حتى لدابا، ماشي غير في المغرب يا حبيبي. ديال السيس في داك الدرجة اللي عطاك يا العياش، يقول لي منين نبدا. راه كاين الويسكي، كاين الماحيه، العيب لا شراتو ليك ماماك، فروش noir حدا وليدات اليوط، مسح فمك من بعد من الفرات، كعب غزاله خيرا طاحت الضحية. الراب مغربي خاصو مبادئ احرار يتنقى، ماشي باكية التيد زبي راه حويتو المالية والبلاد باقا. بالرجوله it's punchline، بالرجوله punchline ات مقودين الصراحه. clash واعر، ال clash واعر. كريه دوز لحدا خوك تقادو، بوز فلو جامع بين جوج عقود خوردات. الراب المغربي كيما ماكدو، تاريخ الراب اللي كتبو راه في اليوطي مع الاليبا. سلام الله سيدنا العار، مسرح البهايم تفيدناش من بطاقة، فين بعد الفنان مليوح في الازقه خلا. والله الدراري كانت عندي carte d'artiste، وراه شحال من événement ربحت في المغرب break dance، ال freestyle اللي كيدار في مكناس، الريد بول بيستي وان المغرب لعبت فيها شحال من حاجة، وكانت عندي carte d'artiste. ولكن راه ماشي تنعول على ديك carte d'artiste باش نتخلص بها وباش نسافر بها. راه الا كنا بغينا نديرو هي فيزا، راه خصك الفلوس، وخص باك يدير لك الضمانة، وخصك تقلب على invitation، وخاص اللي يضمنك من لهيه ويجيبك ويخلص عليك وما عرف. وهذا الشيء كامل كنا كنتقاتلو وكنا كنديروه لراسنا، وباقي كنديروه لدابا لراسنا. ماشي ضروري يجي شي واحد يدير ليا صاحبي. هنا بقنا راه تبقى جالس كتبكي وكتسنى شي واحد يدير لك، راه ما عمر هذيك الوضعية ديالك غادي تتبدل، ما عمرها غادي تتبدل في حياتك. تعلم من والديك ومن جدودك ومن اللي قبل، تا هما راه عاشوا بحال هكاك، داكشي علاش انت باقي بحال هكا. باك حضروا غير النواب اكثر من الفقاء، امسي مسودي سهلة ايس كيوب غوين يهودي، حقاني كنقول لك كنعيش. هادي ما فهمتهاش كيفاش سهلة ايس كيوب وين يهودي. راه كاينين شي لعيبات راه ما كيتسمعوش، راه والله ما كيتسمع، ولكن هذاك الشيء اللي سمعتو وفهمتو راه مقود. بلي صايبيلو شي كل ما كنت انا اللي شاد الميل كره غرقات بكم الفلوكه، كون ما كنت انا اللي شاد الميل كره غرقات بكم الفلوكه. هاد اللعيبة راه fact. دابا البوز باقي كيرابي، باقي كيعطي دوك ال punch lines ودوك ال bars، داكشي اللي كيعجب بنادم في الراب. yes غير هو musically راه قوده musically، ولكن واعر في الكتابة وفي الراب، والله تا واعر. I know زعما ماشي محتاجين نتوما في كومونتيرات كاملين تدخلوا تقولوا عليا باش نعرف، انا راه عارف بوز rappeur مقود. امل مولاي حزين، ممو ديال عيني حزين، واش اللي حاكم امه فيها بحالك، فين باغي نزيد يعيش بعاشا سليم شيدي راه كلاشا مو ترامب، وانت قد الدب دماشا وكيزريك الباشا. كنديرو الراب ماشي collection، سير تكا حدا البيانو دون كيشوط، واحد في الدي بي اف كتعاود الريك، الضحكة خارجه غير بزز. bars. اما الفؤاد تغاشى محمد سيس راه تعاقد، داك الراب رخيص تيستاكم بالزرده، الجيش اللي بغا الزنادقة يقصدنا حنا الافارقة. اما الملك راه غير dossier في مكتبه كبيرة. انا راه فهمت، راه تيجبد مواضيع، راه تيجبد مواضيع، راه شنو بغيتوني نقول لكم، واش بغيتوني نقول لكم هادشي مقود وانا معاه وكذا وهكا. انا هادشي اللي تيدير، انا تنرياكت على الفن، ما تنرياكتيش على شي مظاهره ولا على شي حاجة. كنت تنرياكت على مظاهرات ولا تندير review، انا ديك الساعة قولوا اللي بغيتو، انا تنعطيك وجهه النظر ديالي بوحدي، ماشي ضروري يكون كلشي شاف ال track كما شفتو انا. راه موسيقى هادي، موسيقى راه بحال صاحبي، يقدر يعجبك track ما يعجبكش track، كيعجبني انا داك ال track ما كيعجبكش انت، وانت كيعجبك هاد ال track ما كيعجبنيش انا، هادي راه حاجة عادية. ما وفهموني عافاكم، الله يرحم لكم الوالدين. بها الاكاشا شتاك تجبد علينا الوالد، راه عنده بحال كي بوز كي بوبا، كلنا غير ترجمان تخاصينا في الحرب البارده ب culture منقوله. الشيخ دريس راه جمع الناس والعرب. ها هو قال لكم كاين اللي تيقول لك لا الراب باش بدا راه كان ال MC هو الاول، الراب بدا هو الاول. خويا راه ما بداش الراب هو الاول، راه اول حاجة بدات هي الدي جي في ال hip hop، كان الدي جي تتلقى موسيقى في parties. كانوا الدراري اللي كيديروا break dance وسمارف والشطيح وكذا، كيجيو كيديروا كيشطحوا وكذا، وكاين الدي جي كيطلق، وكان داك ال MC غير كيهيج ال party، اي او غدا عندنا party في هذا ال parc هذا، غدا عندنا party في هذه البلاصة هذه. هادشي اللي كان تيدير داك ال MC. شوية ولاو تيريميو داكشي، ولاو تيريميو الهضرة العادية وشطح انت وكذا وهادي و put your hands up everybody وكذا، وجا داك ال track ديال The Message. تما هي فين بدا الراب ك poetry، تخشى في ال element ديال ال hip hop، حيت كاينين بزاف اللي بغاو يشرحوا لي ال hip hop في الكومونتيرات. ودير فيديو اشرح لي ال hip hop بوجهك، ماشي تبقى في كومونتيرات تك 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 تك. واللي دخلت عنده ال profil ما كنلقى عنده حتى شي تصويره، وجهه ما كتشوفوش، تيكتبوا تيسبوا. ما عرفتش شحال في عمركم، 15 16، تقدروا تكونوا كبار، ولكن انا ما فهمتش. بنادم كبير راه كيتقبل وجهه النظر ديال شي واحد اخر، هادشي اللي كنعرف انا. عندك تجاوبوا كلنا غنتقاسوا يا راس الفوله يا زورك شاونا ذاهب بالطور وساندي يظن اللي بالطور بلا رزق اسمي بالدوني أكون دمالاتي ورس والهمي جريدا هذا. هو الصراحة ال clash ديال بوز احسن من ديال البيك، هادشي اللي بغيتو تسمعوا، ال clash ديال بوز احسن من ديال البيك. الا كان هادشي هو اللي بغيتو تسمعوه ها انتم سمعتوه. مريقة جدا روتين ويوفوس جاسمتي خوال ريخة نعاود وسين حاجة كن واجب خايف راخا يسحر البشر وراخي يخي عيبات هيني غورا غريوسي واني غاست المدين وجا تبضم ذواول انا ما ذلان بيا وروبي خي عيد وقول لي انا ما ذلان بيا وروبي خي عيد وقول لي ايوا يا اللي يدري ويسمع عجال الظلادة يفون كادو حولينا اختير جبرايل يوبوس هذين الرابور اللي جمازي غي شاب هذي هذين الرابور اللي جمازي غي شاب هذي. وهنايا راه عرفتو علاش كيدوي صراحة ليا بنادم البارح. ال clash مقود، track كان يقدر يكون فيه 3 دقائق وفيديو يكون مخدوم مزيان وال track يكون mixé ومخدوم مزيان، ساهله. تقدر تصيفطوها شي واحد في الدراري اونلاين يميكسيه لك مزيان ويصيفطوه لك وبارطاجيه، نسمعوه مزيان، نرياكتيو ليه، نصفقوا لك، ماشي يكون التناقض. دابا بوز مقود في الكتابة، ال clash مقود، yes احسن من ال clash ديال البيك، ولكن musically موسيقى production wise لا علاقة، ما track ما والو. يلا كعاو اش نقول لكم، هادشي هو اللي كاين، قلتو لكم سمحوا لي. هذه نمشى شاسي دراشة تظلم ذواول ربي يعطي صريا سيسورا كل بابوس الذين الباب النجي وضغط الضمي قدايس. المهم كما شفتوا الدراري، هذه هي ال reaction الثانية ديالي على ال track. كاع دوك اللي ما عجبهمش الحال البارح راه ما قلت حتى شي حاجة فيها العيب، ما قلت حتى شي حاجة فيها العيب. قلت بوز فلو rappeur مقود، كيكتب مقود، قاس مواضيع اللي مقودين يقدروا يتسبوا ليه في مشاكل وهانيه. هادشي كامل قلته. رجعت تفرج في الفيديو كامل الا كنتي انت واحد من دوك اللي كومونطاو ليا البارح. ولكن track ك track باش نكون انا جالس مع صحابي وكذا ونبغي نطلقوا لهم نقول لهم سمعوا واحد track جديد clash كذا، راه ما track ما تلعبه، ما غنطلقوا حتى شي واحد. الا عندي شي صاحبي تونسي جزائري من اي بلاد، راه عندي صحابي من اي بلاد، ما غاديش نطلق ليه هاد ال track هذا نبغي نوريه ليه، حيت ما track ما تلعبه وغيسمعو ما غيفهم فيه والو وغيقول لي هذا ما track ما والو. هذا track كتفهموه غير نتوما les fans ديال بوز، وحنا المغاربة اللي غنفهموه، ولكن اكثرية كيفهموه les fans ديال بوز. انا ماشي fan ديال بوز، انا تنتمزك الموسيقى كيف ما كانت اي artiste، انا كنتمزك المزيكا وكندير عليها ال reaction شنو بان لي فيها انا. هذا ما كان الدراري، نشوفوا الفيديو الجاي على شي reaction. Peace out.